من 2 دراهم. 2 دراهم. من درهم ونص، شوف، من درهم ونص. يوم جيت مغمضين. قدوها بعينيهم مسدودين اخويا، ثمن خيالي ديال بصح، راه ثمن الجملة هادو قل من الجمله. الله يعطيك الخير. حنا شوف، غنقولوا هاد العصاره صولديناها، غنعطيهم ارخص hachoir 3 ايترو 99 درهم. ويلي! ما تعجبش هادشي راه. ولا واش بصح هادشي هذا؟ يعني شنو هو تعطي؟ واجي تبعني يا خي انس، ها اللي عليها كلشي. عندك. حيدوا البرمة ردوها كوكو. انت اخويا انس، انت اخويا انس. 4 ايترو. 4 ايترو. وهادي؟ هادي 6 ايترو. وهادي؟ هادي 8 ايترو، وشوف لك ال 10 ايترو قداش، شو ال 10 ايترو قداش. كبير وثقيله، بانت لي ثقيله. ثقيله، bien sûr ثقيله. الثقل كاسرونات على خمسة كاينين في درب عمر، هادو بخمسه، فيهم 4 كيلو ونص. دوز لي الله يرحم باك شي عجانه رخيصه. العجانه كاينه 5 ايترو ب 600 درهم. اول مرة غندير هاد الثمن واول مرة غيتباع بهاد الثمن في المغرب. فيه جوج، أربعة، ستة، ثمانية البياسات. مغاربة أو واحد البلبالة، جبتكم عند أكبر جمال دابا في درب عمر اللي غادي يدير لكم ثمن ديال البياسة، الأثمنة اللي صادمة صادمة ديال بصح. عرفتي الثمن بشحال كيبدا؟ هاد الفيديو هذا اللي غادي تشوفوا غادي يصدمكم، يصدمكم ديال بصح، ولكن ضروري نهبط لكم النضيضرات، هما النضيضرات يهبطوا ونقول لكم واحد البلبالة غادي تبدا لأول مرة في المغرب. غنعطيكم العنوان وندخلكم عنده، شوفوا أثمنة صادمة. بالنسبة للعنوان، عنوان هو راه هي ساحة النصر، كاينه ليها ساحة النصر، هذا شارع عبد الكريم الخطابي منين دايز الترامواي. من هنايا الا كنتو جايين من هنا غادي تجيو على شارع مقاومه، هو هذا شارع مقاومه. غتجيو هنايا فين كاينه جابر بن حيان، ثانوية جابر بن حيان راه كاينه في الترامواي، راه معروف هاد lycée هاد. هو المحل en face مع جابر بن حيان، هو هذا المحل، ها هو المحل. واجيو تمتعوا ليا دابا المغاربة عند هذا السيد هذا، هو المحل هو هذا. بسم الله، ها هو هذا الخير كامل ان شاء الله. المغاربة غادي تمتعوا، عقلوا عقلوا على هادي، عقل واحد الثمن هي وهادي. ناري ناري ناري، با الياس. وناس. كي داير؟ كي داير؟ يعني شي مزيان، صحة مزيان، الله يعطيك الخير، الله اش يكبر درتي بك. ديال المغاربة حتى ولاو حابينك بحال هكا؟ ايوا اش غدير اخويا انس؟ ولاو بزاف اصاحبي كيسولوني الياس الياس الياس. وغبرنا عليهم. وياك. غبرنا عليهم. قلتي لي ما كتبغيش تبان، لما كان شي حاجه. ما كاينش لاش غتبانوا، ما عطيش الناس داكشي اللي باغي، ما كاينش الناس اللي باغيين، اللهم غبر. اللهم نحضروا شي حاجة مزيانه ونديروا فيديو. اليوم. ماشي اي حاجة نديروا لها فيديو. واليوم؟ اليوم ان شاء الله يكون كاينين خير. مفاجات. غيعجبك الحال وكل شيء غيعجبو الله الحال ان يرحم شاء بها الله. الوالد. غتبدا لينا من البداية. من البداية. بحال ديما من البداية. لا لا، حيت الناس اجي شوف لي، شوف شوف، شوف. لي اخويا، نعم. المغاربة كيقلبوا على البديع يكون qualité زوينة وثمن. حاجة فيها الله يرحم بها اول الوالدين. حاجة غنشوف الطبسيل الزليجه رجع. عندك الصغير 25، moyen 35، 45، الكبير 55. هذا الكبير. هذا جوج 20 كرواسيه زاد ولا 30، راه كبير هذا. تبارك الله. 55. وبطبيعة الحال شوف. عاود لي هذا. 25، 35، 45، 55. واحد الحاجة ديما فين نقول اثمنه، صحاب الجملة راه عندهم واحد الثمن حتى هما من دابا غير هادو اثمنه ديال البياسه. الاثمنه ديال الله البياسه. يسهل عليك اخويا. شوية البركة والبركه. شوف، الناس كيدعيو معاك. الله يعطيك الخير ابا. شنو أنس، قلتي الله لي يعاونك. قبيلة؟ وليتي باغي غير الدعوة الزوينه. والله راه bien sûr، شي واحد الا دخل عندك كيقول لك شي كلمة زوينة راه كيفرحك، كيقول لك الله يسهل عليك، دخل شي لخاطري، راه اش بقى مازال؟ الله يرحم بها. راه احسن كلمة هذه، راه هي اللي كتخليك تحرك وت encourager شحال من الله حاجه. يرحم بها الوالدين. سير اخويا داكشي الياس، اللي شنو كاين. تعطينا انا عاوتاني؟ نبداو من الاستفادة. شوف لك اخويا هاك. لا، البديع البديع عطيني. البديع، ندوزو للبديع، نسينا حبيبي نسينا. شحال كيبدا عندك ارخص حاجة؟ البديع راه طبيعة الحال من 2 دراهم. 2 دراهم. من درهم ونص، شوف، من درهم ونص. عطيني ديال درهم ونص. من درهم ونص اخويا هاك. درهم ونص. ايه، هذا درهم ونص. 2 دراهم. 2 دراهم. السلعة ديال 2 دراهم و75. 2 دراهم و75. 2 دراهم و75. هي. عندك هذا 3 دراهم، هذا 3 دراهم. عندك جوج طباصل، اكثر طباصل كيخرجوا حاليا عندي. دابا هذا. 3 3 دراهم. دراهم، 3 دراهم. زوين. 3 3. خير، هذه بالنسبة للبياسه ياك؟ بالنسبة للبياسه bien sûr. الجملة راه يدوزوا عندك الخاص، راه النمرة ديالو هي هذه اللي كيف العاده، وكاينين هاد تبارك الله الزواقات عندك هادو. موديلات بزاف. عاوتاني هذا ديال 6 دراهم. هذا ديال 6 دراهم. هذا بالنسبة قرب يسالي، حيت كان فيه واحد الطلب كبير هذا. هذا قرب يسالي، بقاو فيه شي عدد قليل ان شاء الله. عدد قليل، اللي جا الاول يستافد ان شاء الله. داك الشيء اللي كاين، اللي جا الاول يستافد. الكبار ديال الماكلة. والتباصل الكبار كاينين هاد السيريات هادو كيبداو من 5 دراهم وانت طالع الفوق، راه كبير هذا. 5 دراهم. 5 دراهم، 7 ونص، 9 ونص، 12 درهم ونص. عندك هذا راه كيمشي بواحد 5 دراهم وانت طالع الفوق. هذا 5 دراهم. ولكن شوف التبصيل كيداير، شو البدا شو كيتقيل. ثقيل. كتحس به التبصيل. لا لا. واي طبسيل عنده السيريه ديالو، كما خديتي هاد الطبسيل ورده عنده الحطه ديالو الطويلة والمربع والداير. خديتي المذهب راه كاينين الدايرين والمربعين ديال المذهب. بغيتي ال simple راه كاين ال simple. واش فهمتي اش بغيتي نقول لك؟ انا لا لا. كلشي خويا عنده l'assortiment. عنده هنايا. كيجي assorti كلشي. غتجي تلقى الطبيصلات ديالك، تجمع l'assortiment ديالك، الله يسخر. بحال دابا هذا l'assorti هذا بشحال يتقام علينا؟ ما كاملش راه، حيت كل طبسيل فيه اربعة القياسات، ثلاثة القياسات. شحال هذا وهذا وهذا. هذا اربعة القياسات. هذا شوف 5 دراهم. هذا 7، 5، 7 هي 12، غتزيد عليها 17 درهم، 17، 17، 12، 17. 29. هي 29، غتزيد عليه 13 درهم. هي 42. 42، او ما تكمل série ما كاملاش 1000 ريال، تكمل série كامله، الطبلة كامله. كمل لينا خويا الياس. وكاين هاد الطبسيل هذا كيخرج ليا بزاف، كيموتوا عليه عباد الله، هذا بديع. شي حاجة مزيانه. كيجيب ليديات بحال هكا. هذا 40 درهم. 40 درهم. 40 درهم، هذا كان داير 60 درهم في الاول. الثمن ما كاينش في السوق، ياك الياس؟ هز الطبسيل بعدا عاد قول لي. لا لا لا، ثقيل تبارك الله، ثقيل، ما كاينش في السوق الثمن، ياك الياس؟ يدوروا تيدوروا ما يلقاوش في السوق. bien sûr. شوف معايا عاوتاني هاد الطبسيل 30 و 36. 30 و 36. 36. شوف جميع الزواقات كاينين حاليا. عطيني اثمنه ديالها. جميع الزواقات عندك اخويا. هذا 30 درهم، هذا راه كان داير 60 درهم اخي انس، هذا رقم 30. ياك؟ من 60 درهم 30. الله يعطيك الخير. وعندك هذا اللي كبر منه ب 40 درهم، 30، 40 درهم، هذا كان ب 75. وهادو اللي مزوقين؟ فين هما عندك؟ هذا 30 درهم، 30 درهم. هذا كيجي بحال القصعه غارق ب 45 درهم. هذا خدام، هذا اللي كيجي بحال القصعه غارق بحال هكا، كيخرج ليا بزاف هذا. هذاك شحال؟ اي هذا 45 درهم. 45 درهم. 45 درهم. ثمن زوين اصاحبي. عندك الطبيصلات هادو 10 دراهم. هادو 10 دراهم. 10 دراهم، جميع الزواقات. هو غارق شويه. هو غارق واه. عندك 10 دراهم، كاينين الكبار ديالهم 260. يعني المغاربة يجيو يعزلوا اللي بغاو من هنا الياس. يجيو يعزلوا اللي بغاو. واخا ياخذها pièce pièce من الحاجه. voilà، pièce ما كاينش مشكل اخي انس، الله يوفقك. اخويا الياس، انا راه انت راه قلتي لي راه كاين واحد ال solde اللي عالمي، ال solde اللي اول خصوصا في داكشي ديال الضو. وانا les air fryer، les aspirateurs، العجانات، هادشي اللي موجد لهم هنايا. solde. ثمن هرس ودقدق. بالنسبة انا راه الناس طلبوني على البديع، جبتهم البديع. دابا عطيتي البديع كامل ولا باقي شي حاجه؟ والله شوف، البديع راه بحر. المهم يجيو يشوفوا البديع، المهم كيبدا عندك الثمن من درهم ونص. من درهم ونص حتى 60 درهم. اغلى حاجة هي 60 درهم. اغلى حاجة هي 60. يعني طبسيل كبير ب 60 درهم. اكبر طبسيل كيهز شي خمسة الفرارج ولا اربعه، 60 درهم. صافي، الله يرحم بها. معروف ديال. وما تنساش لي الله يحفظك تدوزني العجانه. bien sûr، غنمشيو étape par étape. اللي قلتي لي. d'accord. وندوزكم العجانه. على مولاك اخويا انس، صور لي هاد الزواقات هادو، صور لي داك الكاس، شوف الكاس كي داير، اللهم بارك. باين زواقه زوين. شو الصفاوه. مغربي. حتى ديك الشقة اللي الناس اللي ما كيبغيوهاش راه ما فيهمش، كاع الكيسان ما فيهمش الشقة عندي. عندك اخويا انا 60 درهم. 60 درهم، 12 حبه ب 60 درهم. 12 حبه ب 60 درهم. زيد معايا لهنا 60 درهم. الكاس البوق زليجه كلاسيكي حتى هو 60 درهم. هذا مبوقر من هنايا هذا تا هو. الزواقات تحشم تشرب فيها اخويا هذا. 60 درهم. 60 درهم، هاك شوف لك الزواقات، زيدك هانت 60 درهم، كلشي شي على شي 60 درهم. 60 درهم. 60 درهم. وهذا؟ حتى هو 60. هذا بان ليا كبير هذا. كبير. كبير، الكاس كبير هذا. هذا كبير شوية. هذا jamais واش يتقشر. ياك ما يتقشرش؟ عمره ما يتقشر. هذا حيت les couleurs عندهم في الداخل، ماشي مغلفين ولا مصايبين، هما بحال هكا. ونعاود عاوتاني الهضره، صحاب الجملة الثمن ديالكم بوحديتو. انا شوف لي اصحاب pièce دابا، اصحاب الجملة خليك. صحاب الجملة خليهم ثمن بعد. الياس، شنو عاوتاني؟ واخويا اش غنقول لك اخويا انس، اجي نبداو من هذه الروينه اللي عندنا هنا. ها انت شوف العصاره الوحش. العصاره الوحش. العصاره الوحش حاليا راه مفقودة في السوق. هذه معروف الثمن ديالها. معروف انت غادي الثمن دير لنا ديالها. شي ثمن؟ 150 درهم اخويا انس. 150 درهم هاد العصاره؟ 150 درهم على العصاره ديال الوحش اللي كانت ب 250. جبد لي الله يرحم 240. باك الياس، نحطك نشوف واش هذاك اللي فيها حديد، ياك؟ اييه. كيف العادة هو ال ressort inox، كنجيب هذا ال ressort inox. هذا impossible تجيب هذاك inox ديال ماشي بلاستيك. لا، هذاك inox. باش يعرفوا الناس. عاوتاني نعاود نشيرو به ولا بلاش؟ لا. نعاودو. لا، صافي، باين باين اللقطه، باين. كاس incassable هذا. ما كيتهرس. jamais واش كيتهرس، وشو الطحانه العطريه قداش. خليني من دوك الصغار. هذه كبيرة هذه. اه، كبيرة عند الطحانات العطريه. هذا والو ما يتهرش. لا. والو. jamais شي يتهرس. 150 انت درهم. شوف. اخويا إيه. تبقى تجمع فيه حتى باين، الغد. باين، باين. والو. 150. 150 درهم. 1500 واط. 150 درهم حاليا اخي انس، دير لي 150، غتكون واحد الزيادة مازال قدام، اللهم يجيو يستافدوا من احسن 150 درهم. كنتمنى تبقى الثمن ديال 150 درهم هي اللي كاين. نتمناو. ان شاء الله، ان شاء الله. نتمناو كاملين اخي انس. واخا. هذه اخويا. وندوزو لهاد العصاره اللي تحت، هاد العصاره الزاج شتيها؟ هذه هذه. حيد هذيك، شوف لي اخويا انس هاد العصاره زاج 1000 واط، خمسة السرعات زائد طحانات العطريه، 1000 واط. 1000 واط. هذه على حسابي، هذه راه ما احسن ما عندي، راه هي هاد العصاره الزاج. مزيانه. الله يعطيها الصحه، حتى هي 149 درهم، فيها واحد ال moteur fiable صحيح. يعني ماشي هذوك اللي تخدموا خدام بها. خدام بها ما خدام يخافش. بها وما عندكش منها تخاف منها. كاينه هذه 150 درهم. راه كيتيقوا فيك الناس. على الراس ولا لا، عارفين اش كاين. عارف انت دابا شنو عارف هو اش كاين. كاين، عارف. هذه مزيانه، هذه يجيو يتقداو بعينيهم يجيو مغمضين. يتقدوها بعينيهم مسدودين اخويا، عينيهم مسدودين. وكتصبر تضرب على صبارة. المده. الله يعطيها الصحة. 150 خصوصا درهم. هذه 150 درهم. ندوزو لهذه اخي انس. غتخليهم ارخص مشاو ماكينة الرخيص. العصير. اجي بعدا حق هاد العصاره هذه، راه فيها واحد الثمن خيالي اخي انس. هاد العصاره فيها واحد الصوت ديال مولينكس. كيفاش الصوت ديال المولين؟ عصارة رائعه. فيها الصوت كاع. ما فيها الصوت، عصارة رائعه. انا بعدا هاد العصاره عجباتني. اول حاجة كتحط الموتور، خاصك ال bouton sécurisation ديالو، يعني خاصك تخشيه وتدورو باش تخدم العصاره. وحتى الغلاقه ديالها خاصك تدورو باش تخدم. اه صافي، ما دارتش ما voilà. يخدمش. اسمعني اخي انا، شحال غندير ليها في الثمن؟ هذه غنديروا ليها 120 درهم. هذه راه كانت 250 درهم انس فين دخلت للسوق، دابا هبطت حتى 120 ودي درهم. d'origine هذه؟ d'origine اخي انس، 100% يعطيك d'origine. الخير، الله يعطيك الخير، والله شي زوينة هذه. شوفوا هذاك ديال الطحانه ديالها. ها هو 500 واط، الغرة فيه ايترو ونص زائد طحانات العطريه ديالها، وفيها ال blanc وال noir. وال noir. ال blanc وال noir. 120 درهم زوينة صح. 120 درهم. راه لا، شوف، 120 درهم راه ثمن خيالي ديال بصح، راه ثمن oui. الجملة هادو قل من الجمله. الله يعطيك الخير. حنا شوف، غنقولوا هاد العصاره صولديناها بمعنى الكلمه. الله يعطيك الخير اخويا، الله الله يحفظك يسهل لك أبو أنس. الامور. غتعطيني دابا ارخص عصارة عندك؟ انا نعطيهم ارخص hachoir، 3 اترو، 99 درهم. ويلي. 3 اترو و400 واط، 99 درهم. 99 درهم. اه، hachoir 3 اترو كاس inox ب 99 درهم، ما تعجبش هادشي راه. ولا واش بصح هادشي هذا؟ خويا انس، خويا إلياس، راه ما أنا كنضحكوش. عارفني، انا ما كنبغي راك انت الله يا ودي. ها انت شوف عاوتاني بانيني كبيره، هذه بانيني كبيره، ماشي صغيرة وماشي moyenne، هذه كبيره. كبيره. الكبيرة حاليا كتباع في السوق، نقول لك جملة كتباع بواحد 230، 220. وبشحال؟ 170 درهم. 170 درهم. 100، ماشي الصغيرة ولا moyenne، الكبيره، الكبيرة ب 170 درهم اخي. مليحة. انس، bien sûr، انا ما هادشي الناس اللي كنبيع لهم ال détail كنعطيهم المليح، ما يمكنش تعطيه شي pièce يرجع لك retour تحشم منه. الله يرحم يعني بها حنا الوالدين. كنتفاداو هادشي كامل، يعني من الاول حنا كنشدو شي article مزيان ما كيرجعش لينا رجوع، كنديروا ليه مزيان وكنسخروه لعباد الله. الله يعطيك الخير اخويا كاينه إلياس. بانس. هما عاوتاني مغاربه، نعاود نطلب منهم، دعيو مع الدري هذا راه يا كيبغي يتعاون مع الناس، الله يسهل لك. آمين. دابا يا تعطيني ارخص عصارة عندك دابا انت هنا. tendance اخي انس، ها هي عاوتاني. 99 درهم، 2 على 1، فيها حتى الطحانات العطريه وفيها les couleurs. العصريه، les bien sûr. couleurs. 99 درهم. المهم هذه راه تدخل عند الجماله راه يقولوا لك واحد 110 درهم، 115، ها هي 99 درهم. البياسه. بياسه. الله يعطيك الخير. وهذه بانت لي هذه هنايا. هذيك حتى هي 120 درهم اخي انس، ولكن شوف، هذيك غنساوها حيت قدمت لهم هذه. 120 هذه درهم. اللي هنا 120، هذه احسن من هذه. هذه احسن من هذه. ما نقدرش نهرس بها حيت هذه فايتها بزاف. هذه اللي دايرة 120 درهم. غتعطيها الناس ومازال غنكمل، غنعطيك مازال تسمع الصوت مزيان بحال خدم Moulinex original ديال فرنسا. خدم علينا دابا. Bien sûr. صافي، خدم علينا نشوفوا نيت حنايا كيفاش داير. صافي، حنا نحيدوا علينا هاد. انا كنت انا كنبغي الناس يجيو خويا الياس ويجيو عينيهم. اجي حلي هادي، اجي. خويا الياس. انت نسمع با الصوت انا اسمع ديالها. لي الصوي، اسمع اسمع première، اسمع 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 اخويا انس، اسمع ها ال manuel حيت الموتور فيها مليح. الله يعطيك الخير. موتور مليح اخي انس. الله يعطيك الخير، سير الياس، عاوتاني شنو هو تعطي؟ واجي تبعني اخي انس، ها اللي عليها كلشي. جي عندك. ها يا اخي انس. شنو هو هادشي؟ قنبلة الموقوت، اسمح لي. هادشي هو. قنبلة موقوته غندير. الروينة هادي. صافي، شوف. هنايا عزيزه عليا الروينه. انت اخي انس، شوف cocotte automatique. كنا لحناها بواحد الثمن، دابا جبناها بثمن قل. ونزيدك cocotte automatique électrique. كيف العاده، كيف ما كنشوفوا عندك هاد ال cocotte électrique. شي اخبارك، عجباتني الطريقه، حنا كنبقاو نحلوا الكوكوط من الجهد، هادي راه كديرها بشويه. عرفتي علاش؟ حيت دابا الناس كبار، راه ما زير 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 دابا راه بحال شي coffre-fort. ونزيدك هادي راه cocotte en même temps كترد برمه وكسكاس. رد ليا برمه وكسكاس، ها هي كانت كوكوط. خويا انس، احنا غير احنا بعدا غردوها جميله. اه جميله. ها هي جميله، الشاك كتخدم في l'induction، 18 على 10 inox ديالها احسن inox كاين حاليا. تكونوا واضحين، وعندها ليديات كيتجمعوا hop. كيتجمعوا. تاع الطوموبيل كابريولي والو. سير خويا. بحال هكا كتسد، كتحط الكسكاس. ايه، اوه يا سلام. برمه. يا سلام، دابا برمه كوكوط برمه. نحيدوا البرمه، نردوها كوكوط. انت اخويا انس، انت اخويا انس، انت اخويا انس، نزيدك ها. Électrique، فيها ال minuteur و les secondes، يعني الا باغي تحقق تحب. ها هي 10 دقائق، جوج، ثمانية. شحال ما بغيتي اخي انس. يعطيك الخير. فيها 4 اترو، 6 اترو، 8 اترو، 10 اترو. كل étrage فيه 100 حبه، اللي جا ليها الاولاني بصحته اخي انس. هادي دابا شحال من اتر؟ هادي اخويا 4 اترو. 4 اتر. 4 اترو. وهادي؟ هادي 6 اترو. وهادي؟ هادي 8 اترو. وشوف لك ال10 اترو قداش، شو ال10 اترو قداش. كبير وثقيله، بانت لي ثقيله. ثقيله، bien sûr ثقيله. قلت لي شحال من حبه فيها؟ 100 100 100 100، اللي جا ليها الاولاني بصحته. الله يعطيك الخير. حنا شوف. ولكن عاوتاني اخي انس، كاينين شي ناس كيشوفوا الفيديوهات معطلين، كيجيو ما كيلقاوش، كنقول لهم فعلوا الجرس. فعلوا الجرس. فعلوا الجرس. يتابونا. ويتابونا ويفعلوا الجرس باش مع الطن طلع ليه جي مرحبا بك. داكشي اللي كاين خي انس. 4 اترو، الثمن ديالها خي انس ديال 4 اترو كتبقى لهم 700 درهم. هذه 700 درهم. 700 درهم، ومن 800 ل 700 خي انس. ذاك العام خداو عندي 4 اترو ب 800 درهم. الله يعطيك الخير. وماشي électrique وما فيهاش الكسكاس. وما فيهاش الكسكاس، اييه. والغطا ديال الكاميله، هادشي ما كانش فيها، وكانوا كياخذوا 4 اترو ب 800. دابا راه électrique والكاميله والكسكاس كلشي ب 700 درهم. غتاخذ 6 اترو غتزيد 50 درهم، 750. 750. غتاخذ 8 اترو غتزيد 50 درهم، هي 800 درهم. اييه. 10 اترو اللي كتاخذوها ب 1200 درهم في الانترنت، ها هي 850. 850. 850 اخي، électrique 10 اترو. الله يعطيك الخير، الله يعطيك. شي حاجة اكثر من بحال هكا. والله الله يكبر بك، كيف ما كتكبر بيا الله يكبر بك. هذا هو جهلنا. صافي، دابا دزنا الكوكو، قلتي لي باقي المفاجآت. باقي المفاجآت، باقي. ما تنساش. انت ها الفال، ها ثلاثة الكاسرونات، اتقل الكاسرونات كاينين في درب عمر، ثلاثة الكاسرونات 18 على 20 inox ديالهم، كيخدموا ب l'induction اي حاجه، هادو هما اتقل وحدين كاينين. 179 درهم ثلاثة ديال les casseroles. هذه بعدا بوحديتها راه غديها بواحد 140 درهم الكبيره. هذه بوحدها. هذه بوحديتها راه 140 درهم كيبيعوها في ال détail، بثلاثة بهم 179 درهم. الله يعطيك الخير. 179. بحال هذه، بحال بحال اخي انس. هي هذه، هي هذه. اييه. اعطيني العجانه الحظ. ونزيدهم لا اللي الناس اللي باغيين على خمسة. اتقل كاسرونات على خمسة كاينين في درب عمر. هادو بخمسه، فيهم 4 كيلو اونس. بخمسه؟ بخمسه. 249 درهم. 249 درهم. خويا انس، اتقل وحدين في السوق 249 درهم. الله يعطيك الخير. شوف شوف، باش ما ننساش العجانه، دوز لي الله يرحم باك شي عجانه رخيصه. العجانه كاينه 5 اطرو ب 600 درهم. 5 اطرو ب 600؟ 5 اطرو ب 600 درهم. مزيانه هذه الياس، مزيانه. على حسابي هذه. عندي جميع انواع العجانات، عندي الايتيمات، عندي الدوتشمان، ماجيهم، جميع انواع الكاينين. هذه شحال فيها من الاطرو هذه اخويا؟ هذه 5 اطرو. 5 اطرو. المهم انا وصاتني واحد السيدة عليها. المهم هي هذه اختي راه دايرة 600 درهم، هاي عقلي صافي. هادشي عندك واحد السيدة الله يرحم باك وتعامل معها اياه. انا اي واحد كيجي من طرف انس كنتهلا فيه اخويا انس. سير اخويا ايليا. الله الراس والعين. سير، فاجئنا عاوتاني. l'aspirateur ايتيمات في الانترنت كتباع ب 350، ها هي ب 249 درهم. هذه راه الكبيرة 1500 واط. خليني من هذيك ديال اللي كتلاح ب 200 درهم، هذه راه الكبيره. هذه شحال؟ 200؟ 249 درهم. الكبيره. الكبيرة هي. ديال 199 درهم عندك؟ لا. ما كديرهاش؟ كترجع ليا retour اخي انس. ياك؟ اللهم هذه حسن. اللهم هذه. ايتيمات مزيانه. باغي ندير 199، ها هي. باغي ندير 199، مرحبا. هذه 199. 199، ولكن حبيبي انا بغيت نعطي ال client. هذه تعطيه هذه. هذه ما تحشمنيش مع الناس بالعربيه. انا راه عارفك انت، عرفتي واحد النفس عندك تبارك الله، ما كترضاش بنادم يجي عندك يقول لك خويا راه خاسرة ولا. حيت راه بنادم كيتيق فيك بحال هكا، خاصك تعطيه شي حاجة مزيانه، ما خاصوش كاع يرجع. قول لي ها انت، قول لي ها هي هذه كاينه المزيانه وكاينه هذه 199 درهم وهذه 249. كتعطيه تخير. كتخلي ليه الاختيار ديالو، انت اللي عليك درتي. voilà، داكشي اللي كاين. الله يرحم بها الوالدين. اجا با انا اصحاب القهوه، اصحاب القهوه. بريسه. البريسه ديال القهوه. الله يرحم بها. ايترونس 20 بار، كتسخن الحليب والماء بال groupe ديالها، جوج طاسات. هذه يا خويا كتبقى ب 550 درهم. زوينه. اكثر من زوينه. واش كاينه شي قطرة ديال القهوة بال groupe ب 550؟ ال minimum كتاخذهم ب 900 درهم. اول مرة عند الياس. اول مرة عند الياس ب 550 الحقيقه. 550 درهم. ما كاينش كاع الثمن هذا. وراه عندك شي حاجة اخرى؟ كاينه هذه دايرة 850 ديال كون. كاينه هذه زايدة في الثمن، لا كان باغي شي واحد يتهلا في دارو مزيان ديال بصح، هاي. هذيك شحال دايره؟ 2200 درهم اخي انس، ولكن الا بغيتي تهلا في داركم مزيان، كنتي محب في القهوه، هاي اخي انس. وهذيك ديال الكابسول عندك؟ ديال les capsules، كاين ديال les capsules ماك اخي انس. عندي هذه هادشي شحال فيك ديال العبار ديال les capsules؟ هذه 7 على 1، فيها جميع انواع ديال les capsules، كدير القهوة مطحونه، les capsules صغار، moyen، الكبار، اي حاجة بغيتيها. ونزيد لك اسبريسو original. ياك original؟ اسبريسو original، هذه كتبقى ب 899 درهم. 899. 899. هذه في la page ديالهم دايرين ليها شي واحد 1800 درهم. من الشركة ب 1800. الله يعطيك الخير، الله يكبر. على الراس والعين. شنو تعطينا عاوتاني؟ air fryer. شعبان قرب عاوتاني ال air fryer. الناس كيطلبوني بزاف على ال air fryer. ونقول لك اخي انس، جبنا ال air fryer double résistance، كيطيبوا من الفوق والتحت. والتحت هي. الفوق والتحت اخي انس، وعندي فيهم واحد الثمن خيالي. اول مرة في المغرب. و inox كامله. اول مرة. انا اقول لي واش اول مره؟ اول مرة في المغرب، اي اول مرة في المغرب. يلا سير، اجي تشوف، زيد زيد. انت با انا سجل عندي، اجي اجي اجي، هات اخ انس، هات. ستيفه ديال ال air fryer، جبنا 9 اطرو، 10 اطرو، 12 اطرو ونص، من الصغيرة حتى الكبيره. يلا سير. نشرح لك. ها انت اخويا انس، 9 اطرو. هاد 9 اطرو خي انس، شوف، double résistance. double résistance هي. inox. inox. الرجوع وما تخافش. هادي على حسابي خي انس. عندك هادي، هاد الثلاثة هادو بعدا على حسابي، عينيا مسدودين. ال tactile هذا فيها شكل. voilà la différence بيناتهم، هادي كتجي 9 لتر وهادي 10 لتر. 9 لتر كتجي avec un petit afficheur هنايا، و 10 لتر كتجي عاديه. هادي couleur، هادي عاديه. و 9 لتر غلا من 10 لتر، يعني 9 لتر كتبقى لكم ب 900 درهم و 10 لتر كتبقى لكم ب 850 درهم اخي انس، double résistance inox من الفوق والتحت. الله يعطيك الخير، الله يعطيك. 12 ونص، ما قداتهمش 10 اطرو، حنا غنعطيهم 12 اطرو ونص، 2800 واط، résistance من الفوق والتحت، وعندها المجر كيتحل. ياك. يا اخي انس. هذه بنتي واعره، هذه كبيره. راه مروره. bien sûr، هذه راه حاليا دايرة شي 1250، رديناها ب 950 اخي انس. هادو دابا راه بحال اللي قلت لك كيخرجوا ثمن جمله، ثمن جملة باش خويا كيخرجوا هاد إلياس، les air fryer. سير الله يسهل عليك. على الراس والعين. الله يعاونك. بابا انس. الله يمتعك خويا بالرضا. امين يا ربي العالمين. شوف، انا هادشي كامل اللي عطيتيني بغيتك تجمعوا لي pack ومازال واحد. ومازال pack واحد. هادشي كامل اللي شفنا بغيتك تجمعوا لي pack نجمعوا واحد. لهم طحانات العطريه، في mixeur، في كل شيء. كلشي يعني. وطلبتها الموجودة انا. هبط هبط لتحت، شوف انت. خويا، هذا ال pack يجيك واحد ال mixeur inox، وواحد الضراب والعصارات الزاج، طحانات العطريه بالبريق الضوء وال hachoir 3 اطر والروينه ديال المواس بجوج كيسان، زائد طحانات العطريه اخرى. هذه اخي انس شكون اللي كياخذها بزاف؟ صحاب l'immobilier اللي عندهم الديوره. يلا شراو الدار. الكراوات اللي كيكريو les appartements، اللي كيحلوا مشاريع جداد، بلاص ما ياخذ pièce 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 يحطها في كوزينه، كنوجدوا ليه pack كامل pack مكمول، غتهزو غدير الدار غتحلو، ما تنقصك والو من الكوزينه. حاجة مزيانه ياك الياس؟ فلايدر، شوف معروف. لا هو انت شوف. تنتيقوا فيك. انس. على الراس والعين. شحال هذه؟ ما نزيدوش الهضره. تفاهم معايا في الثمن الياس. نديروا له 1000 درهم بزاف. لا لا، بزاف. نديروا ليه 900. غنقص شويه، الله يحفظك. 800. شوف، هذا بغيت كل مغربي غادي يشوف هذا الفيديو هذا بغيت يجي ياخذ هذه ال pièce. واول مرة غيكون هذا الثمن، باش نكون معك صريح. هو أخي نقص لينا. أنس. اول مرة غندير هذا الثمن واول مرة غيتباع بهذا الثمن في المغرب. يلا. 550 درهم. 550 درهم. غتعمر الكوزينة هاد ديالك ال pack فيها كامل. كل شيء، كل شيء، كل شيء، كل شيء. فيه جوج، أربعة، ستة، ثمانية البياسات ب 550 درهم. 550 درهم، كوزينه complète ب 550. شحال درتي؟ 1000 ريال الوحدة. ها. 1000 ريال الوحدة. خليها غادي 1000 ريال واحدة. الله يعطيك الخير، الله يلا بخير. يلا، الاول مرة التاريخ غيدار لهاد ال pack زوين هذا، 550 ال pack هذا درهم. خاصنا. انا اللي غنديرو اخي انس. الله يعطيك الخير. 550. سير اخويا، عطينا عاوتاني هاد حاط لي. اوه، الطابلو اخي انس، شنو نقول لك؟ وراه شوف الهبال ديال الهبال. الطابلو راه شحال هذا، عرفتي بشحال كان كيتباع؟ الله، راه ثقيل. زوين. شوف، كان كيتباع 600 درهم، 700، هذا. هذا كان كيتباع ب 600 درهم. اييه. 700. خويا انس، هذا راه فيه في العرض 220. 220 في العرض. لا، فيه 120 يا ربي في العرض. في العرض. وفيه في الطول 60 سنتيم. 60 سنتيم. يعني راه كبير. ونزيدك او اخي انا شوف، راه فيه زوين. بزاف ديال الزواقات، فيه ديال العودان، فيه ديال الطبيعه، مكانه مكانه. والوعره فيه، عرفتي بالليل كيفاش كيبان بالليل بهاد الضوء هذا اخي انس، راه ما نعاودش لك. كيضرب ال LED هنا. كيضرب بال LED هذا بالليل لا شعلتيه. تحفة هذه اصلا. تحفة فنيه. من 600 درهم درنا ليه 279 درهم. 279. شو قداش، شو قداش، وديال الضوء électrique. اكبر منك. 279 الله درهم. يعطيك الخير، الله يعطيك الخير. 279 درهم اخي الله انس. يعطيك الخير، وزوين اصاحبي في هاد الزواقات من هنايا. فيه بزاف الله الزواقات. يبارك، زوين، الناس زوين. غتجي غتعزل وتعزل. الله يعطيك غدير اللي الخير. بغا، بلاص ما تاخذ طابلو ب 1000 درهم، ها هو 279 درهم كيشعل بالضو من الفوق. شعل في الضوء، واعر اصاحبي، شعل شعل. والله من بعد بغيتك تديه معاك للدار، والله الا ما شعل، شعل، كرهتش لك. شعل. ها هو. ايه طيب، الله يعطيك وخلي الخير. الزواقات الاخرين، فيه بزاف فيه الزواقات. الزواقات بزاف. كاينه ديال المكانة كتشعل بالضوء، فيه بزاف الزواقات ديال الطبيعه، فيه شحال من حاجه. صافي، سير عطينا، كمل لينا عاوتاني، ما سخيناش كمل. بهذا الفيديو، والله ما سخينا به، سير أخويا. L'aspirateur sans fil. L'aspirateur اللي كتخدم بال batterie. اللي كتخدم الناس بال batterie. كاملة باغا l'aspirateur sans fil بال batterie، كيلقاوها غاليه، 1500 درهم، 1400 درهم، كل مرة باش كياخذوها. 16000 ريال، 800 درهم. وركز لي على la marque الدوتشمان، ديما السلعة ديالهم كتكون غالية غاليه. وحضرنا l'aspirateur ب 800 درهم sans fil بلا batterie ديالها اخي انس. الله يعطيك الخير. وكتخدم حتى نص ساعة non-stop. نص ساعة batterie نص واحد. ساعة ما batterie. توقفش. ومازال كتشد 2 سيمانات كتشد في la charge هادي. الله هادي يعطيك بعدا الخير. ديتها للدار، هادي ما يمكنش ما ديهاش للدار. لا، ديتها لا، بعد. باين باين مليح، شوف المليح باين اخويا إلياس. بانو نزيدو عاوتاني بالنسبة للطحانات ديال العطريه. راه موجودين هادو وديال الكوكوط، عندك 150 غرام، 250 غرام، 350 غرام، نص كيلو، كيلو، جوج، ثلاثه، يعني جميع مناش كيبدا؟ الطحانات كاين. مناش كيبدا؟ كيبداو عندك 150 غرام كتبدا ب 280 درهم. وانت طالع. 280 وانت طالع. الله يعطيك الخير. ونزيدك اخي انس، حتى هاد الفراقات راه كاين فيهم واحد ال solde خيالي. شوف معايا، هادي الزاج كاملة زاج، كاملة زاج. هادي كانت داروا واحد السيد بلا ما نذكر سميتو، كان معروف، داير لهم 99 درهم. اسمع اخي انس، هاد المذهبه هادي 70 درهم، هادي 60 درهم، هادي 70 درهم، وهادي 60 درهم. الله يعطيك الخير، هذا ثمن زوين. هاك واحد الكوبه ديال الحلوه، شوف معايا، شوف شوف شوف. شوف معاك الكوبه ديال تحط الحلوة ديالك، شوف. عاود عاود هاد القضية اللي درتي دابا. هذيك. الله هذه هذه واعره. شوف معايا يا حبيبي. هذه واعره. هذه بشحال هذه؟ هشام، شحال نديروا لها اخويا؟ هشام. قول لي شحال، يلا. وما تحشمش منا با، 80 درهم. 80 درهم. هو هشام قال لك. يلا. 80. من 99 درهم درنا ليها ل 80 درهم. الله يعطيك 20 درهم الخير. تحيدات لكم الله من عند يعطيك. السي هشام. شوف معايا خويا عاوتاني، هاك الكوب هاك، شوف معاك يا حبيبي هاك. بريستيج هادشي. او اكثر من بريستيج انت. الدايرة 60 درهم، ال ovale 1000 ريال. 1000 ريال. 1000 ريال، تحط اللعيبات يعطيك ديالك. الخير. التقيوتات هنايا البريستيج. المهم هادو كيمشيو l'ensemble. هادو راه زاج ماشي بلاستيك. هادو لا بغيتي تخرجهم ensemble. بحال يخرجوا. خديتي هاد الفراقه هادي وخديتي مع هاد الفراقه على جوج والكوبات الحلوه، عرفتي كيفاش غتجي الحطه بحال هكا في الطبلة ولا؟ اوه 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 يا اي حاجة سي كنجيبها إلياس. كنكمل بها ال série. الله يعطيك الحطه الخير. كاملة، اللي غيجي هنا غيكمل الحطه الله ديالو. يعطيك الخير ابا الياس. الله يحفظك الله ليا يعطيك ما أبا تنويش أنس. ان شاء الله باذن الله. ونزيدو عاوتاني خفه خويا. رشاقه، هاد ال soupière بال support ديالها كتبقى لكم ب 4000 ريال. بانيني الشوايه ايتيمات كتبقى ب 350 درهم. خاصك شي بانيني الشوايه ناقصه في الثمن، غنعطي لخويا بولاريس شي حاجة مزيانه، 299 درهم بانيني شوايه، 299. شوف اخويا انس، عندك 12 قرعه العطريه كدور، هادي راه زاج بلاستيك، 99 درهم. شوف عاوتاني واحد الحطه كي دايرة، شوف شوف شوف، ثقيله. زوينة. اللهم بارك. هذا راه العود، هذه راه زاج، هذه راه inox، 99 درهم. غتختاروا تخير لي. شوف لي عاوتاني اخويا ال support العطريه، هادوك كيلصقوا في الحيط، كدير العطريه ديالك، المعلقة ديالك، بتيكيت كلشي. هذه كتبقى ب 140 درهم. شحال فيها من وحده؟ جوج، ربعه، ستة؟ 12، 12 البياسه فيها خي انس. هادو دوز لي هادو، هادي شحال؟ هذا كيبقى 120 درهم هذا راه. 120. شوف راه inox ثقيل. لا، باين. رخامي. باين باين، صافي. وهذا شوف. ديال جوج. خي انس، كلشي عندي فيه ثمن هذا ديال مزيان. جوج. هذا كيبقى ليهم 130 درهم. صافي، هذا تا هو. انت عاوتاني ما دوزناش هذه يا خي انس. هادشي جديد. هذه راه تعرفها شنو هي خي انس؟ شناهي؟ هذه يا خي انس، شوف حنا نقولوا في الدار كطيب المراة بحال هكا، تقادت البوطه ما لقيتي باش طيب، ها هي جميلة وبانيني au même temps. بانيني. تصايب لك بيتزا، تصايب لك الدجاج، تصايب لك المرقه اللي بغيتي، كتجي تصايب لك حتى لومليط، يعني كلشي فيها كاين. شوف لومليط، الحوت، الخبز، البيتزا، اللي بغيتي كتردها au même temps une gamelle، كتشدها بحال هكا كتولي جميله. ما بغيتيهاش كتردها بحال ال air fryer عاوتاني، كتخلي داكشي يطيب الله لداخل. يعطيك الخير. عرفتي كيفاش كطيب الماكله؟ كتجيب الكارطون. 249 درهم. 249 درهم. بلاص من 500 درهم، 249 درهم اخي انس. الله يعطيك الخير اخويا الياس، راه جينا والله ما سخينا بك. والله شوف. والله ما سخيت بك انا، حيت الفيديو دابا راه داز شي 40 دقيقة وباقي خدام الفيديو، باقي تزيد وباقي تعطي. وباقي حيت شوف، نخليو الناس يجيو لعندك باش يكتشفوا. على الراس والعين، مرحبا. صافي خويا الياس. واللي خسرنا ليه خاطرو ويسمح لنا. الله يرحم. شوف شوف، باين. هادشي اللي غنقولوا با انس. اخويا الياس، شنو غادي دير مع الناس الجماله، الله يرحم باك، الناس اللي كيكونوا خارج كازا؟ bien sûr، خارج كازا راه كيف العادة عندي خدمة وحده. تصيفط لي السلعة اللي بغيتي، نجمع لك في ال bon، نصيفطو لك، غتفيرسي ليا، نصيفط لك السلعه، حيت الاكثرية خي انس كيكونوا نصابه الاكثريه. لا لا لا، واحد اكثريه، واحد خونا هذا ولا معروف عالمي. اي هذا شحال من واحد كتخليه حتى كيجمع لك السلعة كيقول لك صيفطها راه ما خداماش البنكه. من الاحسن تصيفط لي الفلوس. انت الياس راه الذكرى ديال الخير. المحل ما عندوش الرويد. الله يرحم بها. حنا راه معروفين في السوق، سميتنا غالبانا، واللي كانت شي حاجة على الراس والعين، هادشي اللي غنقول. بالنسبة اخر كلمة تقول لنا خويا الياس؟ اخر كلمه، اللي جا مرحبا به. الله يسهل لك الامور. هادشي اللي. وكنطلب من الناس المغاربة اللي وصلوا لهذا الفيديو حتى لهنايا يحاولوا يبارطاجيو هذا الفيديو واش يدعيوه في حق هذا السيد هذا. فعلوا الجرس الناس عاوتاني، فعلوا الجرس، حيت راه كيتلاح الفيديو même pas une semaine السلعة ما كتبقاش. كيجيو الناس يقولوا لي السلعة ما كنلقى ما نقول لهم، كيردوك كذاب، ما كتخبي السلعه. لا لا لا، ولاو فاهمين هادشي وليت كنهضر عليه. فعلوا الجرس عند خويا انس باش يوصلكم الجديد. Point final. يا خويا، والله يسهل لك اخويا. خويا الياس، الله يعاونك. انس، الله يعطيكم الخير، شكرا بزاف.